مساء الخير البنات. اليوم جيتكم مشطة سهلة سهلة سهلة. هادو للمبتدئات، هادوك اللي تاع تخوادية، ماشي مبتدئات في الحفافة، مبتدئات في لا تخوادي. شوفوا يا البنات، انا قسمت لكم ان شاء الله تربحوا لي خياتي، فهمتوا؟ ان شاء الله اللي تخدم ودي هذا الموديل ويخرج عليها كي تفكرنا تدعينا دعوة الخير. صح خياتي؟ شوفوا هذه واش درت، قسمت من الودن للودن، خليت شويه من هذا خليت شويه، ومن بعد من فهم الودن للطرف ثانيك حكمتو بلاستيك، درت له لاطوف كيما موالفه نوريكم هذيك تاع هذه كوافير باسك اللي تجي هاكا شويه. ومن بعد هذا راني خليته باش ندير البومباج. البومباج كاين بزاف انواع تاعو، كاين البومباج اللي داروا عندي فورماسيون على بالي وريت لهم واحد 6 ولا 7، المهم كاين دوكا نحل بومباج ساهل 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 كامل، واش كاين ماشي تاع فويتاج ولا هذايا بومباج ساهل. واش ندير؟ شوفوا هنايا لو كان جاني شعر تاع كليونت هكذا شعر قليل، هذا نحكمو كامل نديرو بومبي، بصح هذا راه كاين بزاف. انا واش ندير؟ نخويها من الداخل كلي هكا هذه. علاش؟ خاطر انا نسحق الشعر اللي تحت هذاك اللي طايح نسحقو باش ما يتلمليش كامل في نقطه واحده. انا واش ندير هكذا، نهبط هذا نحتاجو خاطر هذا نحطو لتحت. شوفوا واش خليت، هذا نحوش عليه وندير البومباج غير بهذا اللي خليته. سمعتوا البنات؟ صح. وندير هذه هكذا صح، بسم الله. صح ندير بومباج ساهل كيما قلت لكم. واش ندير؟ راكم تشوفوا هاك وحكمته هنايا في الوسط. ندير مساك ماشي معلوق، هذا مساك ماشي معلوق هكذا باش يعاونني، خاطر كان انا ندير مساك معلوق كيما نجبد هنا ما نقدرش يعييني. بسم الله نديرو هكذا. من بعد باش نغلق نجي لهنا في هذه المشطه، نحوش انا ندير بزاف هادو الخيوط هادو. بسم الله. شوفوا في البوبيه بالخف تخدموا انا علاش في فورماسيون تاعي ما نحبش ندير تعليم في البوبيه، انا نحسهم مساكن ما يحسوا روحهم زعما خدموا، هما يروحوا لشعر طبيعي. بالك البنات اللي سيا يشاطروني الراي، مانيش عارفه انا هذا رايي، يحسوا روحهم زعما صح يعرفوا كي يروحوا لشعر طبيعي يجيهم اشكال كبير، خاطر الشعر الطبيعي يتاثر بلالاك. هذه كان ما نديرهاش كامل لالاك تشد، ماشي ما با هكا. شوفوا جدت ما درتش بزاف، درت هذا الوسط، هذه وحده وهذه وحده، نروح من هنا ثاني كيف نفس المسافه اللي درتها من نديرها من هنا، نجي هنايا ثاني هكذا بسم الله هكا، نخرج هنايا ثاني كما اللي درتها وحده، نزيد هنايا. انا هنايا راني قادره نزيد زعما هنا نخرج بزاف هنايا، بصح انا مانيش حابه نخرج خاطر هذه حتى تغطى بهذو ما نخرج. علاش؟ حتى نخدمها ونعاود نخبيها ونكرفصها. صح كيما قلت لكم قبيل شعر البوبيه واش يدير باش هيتاثر زعما لالاك كاع واش يدير له، لالاك واش يدير يبس لالاك على الشعره. هذا واش كاين، بصح الشعره الطبيعيه تتاثر بلالاك بطريقه اخرى، كاين لالاك الكالا كاين اسيد، والشعره على حسب خطرات الشعره ما نعرف لا سيتوها كي دير تكون مليحه زعما مجبوده شابه وكلش، انتوما ديروا لها لالاك تحسوا روحكم كليش مختوها بالماء ماشي بلالاك. مانيش عارفه لا صارت لكم. شوفوا عوجت هذا المساك درت له هكا ونحكم دركا بالمساك المعلوق هكا. علاش؟ باش نطلع داك البومبي شويه هكا بسم الله. هذه هي خايبه هكا. دوك انا درت بومبياج ساهل وخفيف، معليش ندير شويه لالاك باش تولي هذاك هكا بسم الله هكا.
قلت لكم هذه مش تصير لا البنات، هذوك البنات اللي راهم يخدموا اللي راهم لاباس عليهم يعرفوا هذه تجيهم تافهه. بصح انا مانيش نهضر معاهم، انا نهضر معاهم في الناس اللي ما يقدروش يديروا دي فورماسيون، اللي قادره بالدراهم دير بصح مشكلتها راجلها ما يخليهاش تخرج، ولا راجلها ما يخليهاش زعما ديبلاسي، كل وحده المشكله تاعها شنو هي. حسن معاهم. المهم كي درنا دوكا البوناج واش ندير، نروحو للدوفون تاعنا. هاي الدوفون تاعنا شوفوا نفرقاتو، فرقلو هنايا هذايا كوتي، وهذيك اللي راهي لاماش مع الكوتي. شوفوا صح. دونك انايا هنا ندي حق لاماش هذا، نخليو زعما هكا عند الوجه تاعها، نخليو لها شويه ما عارفين هذه بلا نمسكم عليها هكا البنات. بسم الله ندي هذه الفرق هكا شويه، ولا كي تكونوا في شعر طبيعي وزنوا الشعر وزنوه، كي ترفديه ماشي لا ترفديه بزاف ولا تخليه غير فتيته، ولا هنا تخليه بزاف ولا هنا تدي فتيته، دي وزني نتيا حالتك. مثلا انا بديت هذه ونشوف انا واش مخروجي، الى تكفيني بزاف عليا ما تكفينيش نقسمها اون دو، ولا كانت الخدمه تحق على 3 نقسمها على 3 ما يفهمش. بسم الله واش نجي ندير هكذا. دوك هذه الخصله ان شاء الله نجيبوها حتى لهنا. بسم الله. شوف دوك تشوفوا علاش ما خدمتش هنايا. ها شوفوا انا وصلت هنايا، سما انا لو كان خدمتها نروح نخبيها، علاش نخبيها نجي هنايا. شوف نجي ندير هكذا ونحكي المساك هنايا مغلوق، سمحوا لي البنات مفتوح زعما هكا غير باش نشدها صح. ونجي هذه شنو نصير ونجي لهنايا. بسم الله ندير الخيطه هذا الكفر تاعي بصح ماشي شغل قلت لكم كيما تحبوا ديروهم رقيقين، ديروهم داخلين في بعضهم بعض ما يهمش. بسم الله هكا نديرها لنا طريق شويه، انا ندير فيهم بعاد، حبيت ندير شويه هكا نطلع لي بالكم هكا صح. ونزيد هنايا وحده هكا اللي تساع هكذا. بسم الله هكا صافي الله يا ربي هكا. نجي هذه اللي جبتها الاولى قلت لها راك تلبس، علاش عجبوني هادو لي بيبي هادو واش راهم والله راه ملاح كي ندير لهم لا راك تلبس مليح تعجبني هكا. شوفي نزيد هذه ثانيك منا. بسم الله نجات نشعل والله ماني عارفه واش لا تبان مليح في الكاميرا، ان شاء الله تكون تبان بالك هكا. ومن بعد نروح لهنا مام هذه الطرفانيه نقدر نديرها متخافوش. هذه في الحق والله اللي ندير فيها في الحق بخاطر وحده اسمها منال، جاتني من بنت منايل هي وصحبتها. هذه علاش غاضتني شويه، جاتني نافسه كانت عندها ربي قفلت الربعين وتجي تخيلي تروح وتولي تعيا عيات تنقصلها لا كونسونطراسيون تاعها. حسيت بها والله حسيت بها مسكينه. ما لا قلت لها والله روحي ندير لك انا دار ان شاء الله ينفع.
هكا بعتها درتها لهم في الدوار وقلت لها بالك ما تكونيش هي دوكا كي تشوف تفهم الخطوات تفهم كلش خاطر دارتها وشنو قلت لها بالك نتيا تكوني عييتي وكذا ما ركزتيش معليش نديرها لك هكا. ومازال ثانيك واحد المشطه ديك اللي حطيتها في لاباج تاع ديك الطفله اللي شعرها قصير تاع السنبوله ان شاء الله نديرها لكم ثانيك ان شاء الله كامل تستفادوا دعوة خير باذن الله. ونقول لكم حاجه ملاحظه بنات خطات تشوفوا لي فيديو تاعي في قنوات انا خاطيني هذوك القنوات بزاف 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 كيما ديك القناه تاع حبيبه مش عارفه قروادي القناه نسيت نطق اسمها كيفاش هذوك ماشي انا داولي لي فيديو تاعي وحالين بهم قنوات بصح هضره ولا بس. وعلاش الحاجه اللي تغيظني لو كان غير يريبونديو على الغاشر والو تقصيها تقول لها عطيني نيميرو التليفون تاعك والو ايش نقول لهم في هديها. المهم انا هذا افضل لي من العماش يا اخي تنساوش هذا افضل من العماش ما تحوسوش عليه صح. هذا دركايا بسم الله نجي هكذا بسم الله هذا نسيت انا. المهم عندي قناه يسموها قناه عبد الرحمن للحلاقه. هذيك قناه عبد الرحمن الحلاقه لستني انا نهضر هذيك هي قناتي. حبيتو تسقسيو حاجه حبيتو تخليو دي ميساج حبيتو نيميرو التليفون اي حاجه انا نريبوندي تما صح. في مكان اخر الا سالتو حاجه وما جاوبتكمش عارفوا بلي الله غالب ماشي انا ماشي انا هذا مكان صح ليسونسيال. هذا تاع الكوتي وهذا تاع العماش نزيد نثبتو مليح خير باسكو ما درتوش في بلاصه نديرو هنايا حكمو هنايا هكا ونديرو حاجه صغيره هاك واش نجي ندير. هذا تاع الكوتي نعاود نمشطو مليح ولا لا شويه هكا بسم الله يا ربي. نجي هنايا ونجي نديرو هكذا هكا ونقلب يدي لهنا عادي كي البحر بسم الله. شوفوا باش ندير شوفوا هنايا تجيني اسمع نحي ديك الشعره نجي راكم تشوف الصوت ان شاء الله تكون تبان هكا هكا يتبان ونجي نحكم هكذا ندير هكذا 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 ندير صغار هكذا ونحط مساك مغلوق. علاش مساك خلاص انا فاتحه على الأقل انا فاتحه ندير مساك مغلوق خجاليه بسم الله هكذا خلاص مساك مغلوق هاك بسم الله. نجي ندير هكذا التغسيل تاعي عادي هكذا بالخف شابه لك وصاليها هكا ديجا بلا نديرها مساسك لا نديرهاش مساسك هذا صحيح هكذا بسم الله. نزيد نحلي نزيد نوقف مليح هاكا هذه ثاني
هادي ثاني. من هنا كي قعدت لي هذا الفيديو تاع البومبي نقدر هنا نخرج وحده، بس انا كنت خايفه تبقى لي نخسرها. ما تخسرش ما والو. هاي هنا صح. واش نجي ندير؟ دونك نجي الجهه الاخرى كيف هذه، نجي هذه فعليك عادي. نقدر اذا كانت هنا شعر كثيف نقدر ندير زوج من وحده ونوليها زوج، واذا كان الشعر ماهوش كثيف واش ندير؟ هذه الخصله شربي الماء. واش ندير؟ شوفي هكذا نحي لها هذا تاع الدوفو، وهذه هكذا نمشطها نديرها خصله، نديرها وحده. بسم الله هكذا، ونجيبها الجهه الاخرى هكا نجيبها نحطها هنا. واش ندير؟ بسم الله هكذا نحطها هنايا عادي. نحكبها من الساك ونجي بسم الله. هاي وحده، هاي اثنين، وشابه ونصليها هكا. ونجي ندير هنا ثانيك هكا الخطوه الثالثه يبان التخصيل. شوفوا راه يبان لكم ولا لا؟ هكا نجي ندير شويه لالاك هكا، زيد نعطيه اللمسه هذيك بيدك ديري لا فينيسيون، قدري ديريها مليح. كاين بزاف شفتهم يديروا باليسار، معليش باليسار مليح ما قلنا والو، صح باليسار على بالك لازم اصلا تكون مفينيه باش تزيدي توقفيها، بصح لا تروحي نتيا هي ماهيش مفينيه، تروحي نتيا تروحي تفينيها باليسار، قادره نتيا تزيدي انتي تخسري الخدمه تاعك. يا مزيان كي تكون ماشي باليسار تقدري تحكمي فيها، فهمتوني؟ علاش نقول انا البنات اللي يكونوا عندي كيكونوا رايحين يديروا اليسار نقولها استنى نشوفك، ولا ديري اذا كانت بيان ديري اليسار باش تجي توقف ما تهبطش، ولا كانت مخصوصه غير كلا هاك هاكي تاع التغسيل صح. دونك واش بقالي الديفور مخدوم هنايا نغلق هذاك الكوفي اللي درتو بالمساك هذاك اللي درتو محلول صح. واش ندير هنا؟ نغلقو برك هاكا، نغلقو المساك مغلق، هذا واش كاين. درك واش نجي ندير هنا؟ نصنع ورده هنا درك واش ندير ورده هنا وورده هنا وورده هنايا. الاولى نصنعها بهذه، والثانيه نصنعها بتاع البومبي اللي فضل ندي شويه نصنعها، والثالثه نصنعها ثاني بهذا، ويبقى لي الشعر مطلوق. دونك انا باش نربح الوقت في الفيديو، باسكو الفيديو في الفيسبوك يكونطرول ما يحبش يمشي لي، نحبس ونعاود كي نكمل 3 وردات نعاود نكملوا الخدمه هكا. راني وليت شوفوا البنات كما قلت لكم، راني حكمت الشعر، حكمت هذاك الشعر اللي كان قصير هذاك درت ورده هنا ورده هنا ورده هنايا. هذه علاش ما اكدتش عليها ما قلتلكمش، خاطر درت لكم عليها ماشي فيديو واحد ولا زوج، بليزيور فوا. دوكا باش نمشيو نربحوا الوقت. هذاك الشعر اللي بقالي هذا وهذا وهذا اللي بقالي، نحكم هذه الجهه ما درت والو. الورده داك الشعر من الفوق درت ورده هنا ورده هنا ورده هنا، بقى لي الشعر هذا اللي كان من الجهه والو. نمشطها صافي. حتى كي نمشطها نحاول كيفاش
نخبي شتي الهضره بزاف والله. المهم هكذا، ونجي هكذا نهبط ونخبي ديك لاطوف. شوفوا وين نطلع تحت الورده ونفوت ونطلع فوق الورده الثانيه هكا. شوف هكا الورده الثانيه هذه اللي راهي نطلع فوقها ونرمي غير مساسه، نرميو برك ما نحاولش انايا هكا، ما نحاولش نرتب، نرميو برك. علاش؟ غير باش تحكملي. ومن بعد شوفوا نجي هنا دركا نجي نفصل، خاطر هنا اللي حكمتها برك. كي نجي نفصل نحاول كيفاش نخبي، بصح خطرات ديري لاطوف نتيا مانيش عارفه ما تنتبهيش ولا المهم انت حبيتي درتي لاطوف هكذا كبيره، كي جيتي تخدمي هنا شعر جاك قريب ما قدرتيش تخبي ديك لاطوف تحتانيه، معليش ماشي مشكل. هذيك اللي بقى عيان هذيك الشعر اللي غلفتي به لاطوف جبدي بها، خصلي لاطوف قبل وخدمي تولي تبان هذوك التحاته مخدومه تابعه. المهم هنايا شوفوا راني نجي هنايا بسم الله، هذه وحده وهذه زوج، ان شاء الله تكون تمام. الله ان شاء الله تكون تمام هكا. درك هذا التغسال اللي كملته نحاول نكمل به على فوق ديك الورده هكذا. راكم تفهموا يا البنات؟ ان شاء الله تكونوا تفهموا صح. نجي هنايا نحطها هنا هكا مثلا. هذه الورده اللي جاتني هابطه ولا نعاود نوقفها ماشي مشكل هكا. نجي هنايا هذه ثانيك، هذه وحده. نجي هنا ثانيك ندير اثنين، نجي هنايا هكا، نجي هكا صح خصنا. ومن بعد نفوت هنايا نشوف هذاك التغسيل اللي درنا عليك، نحاول لا ما كفاكش الشعر ولا ما عندك حاجه، بصح انا نحاول نديرها هكذا، نحاول كيفاش نفوت التغسيل. هذه المشكله سهله بزاف وحلوه، حيت المشكله تبان عندها قيمه هكذا. هكذا ديروا هذاك التغسيل هكا شويه ما يكونش عرض معكم حاجه. سمعتوا البنات؟ هكذا هي صح. درك هذا الشعر اللي بقى لي نقصنا على اثنين هكا. خلي بعدا نلمو، خلي بعدا نلمو. شوف نجي هكا نشطها ونحاول ندير كيما درت هذه جبتها منا فوق هذه الورده، هذه نجيبها فوق هذه الورده عادي، ممكن نحط على هذه ما كاش مشكل. وهنا هذاك الشعر كيبقى لك هذا كيبقى لك احنا مساك ما عندك حاجه نقدروا لنا هكذا صافي. هذا الشعر نمشطو نجيبو لا اله الا الله. نجي هنايا هكذا وين نديه ما بين هذه وهذه. شوفوا هذه وهذه في الوسط فهمتوني هكا، ونهبط علاش باش نخلي هذا الفيد باش كي نجي ندور ما يعينيش هكذا ونطلع. شوف هكذا ونجي هنايا هكذا وندخل صح. واش ندير كيما درت البيله، نرمي برك مسافه ما عندي حاجه غير باش نشدو. ودرك نحاول كيفاش نخصص وكيفاش باش نخبي هذه اللي طلعت في التحتانيه، نحاول كيفاش نخبيها. الله هكا عرفت شحال ندير. نجيب هذاك هنا نخصل هنا ونزيد هناك هكا نعاود
انا مكنتوش تبان، نخلي نعاودها باش تبان لكم خير. انا مكنتوش تبان باسكو وحدي من حتى كان تشد لينا حتى بوغطابل. نعاودها على بالي ما بانت لكمش بقيه. خلي نعاودها. شوف نجي هنا كيما راه ندورها هكذا ما بين هذه الورده وهذه الورده صح، ونحطها هنايا. نحكم مسات برك نبيكي غير باش ما تطيحش يا اخي. نهبطها هكا تفرصها باش نقدر نخدم هاك. ونجي هنا شعري عندي قصير، كان عندي طويل نهبطها حتى لهنا. قصير نحاول نخلي هذا الفيديو خلاص ما عليناش. نتوما كي يكون عندكم طويل هبطوها حتى لتحت. نزيد هنايا هكا ها نزيد ثاني هنايا هكا. وغادي نخدم على حسب الشعر اللي عندي عادي هكا صح هكا. شوف بسم الله. ونجي كيف هنا ندخلو نخبيه ونغلق عليه مساك مغلوق هاك. شوفوا البنات غير نقولوا مغلوق نغلقوا اوتوماتيكمون احنا مساك مغلوق. قولي باش نغلق افهمي باللي مساك مغلوق. دوك بقات لي هذه الخصله نفس الشيء. واش درت من هنا ندير هنايا كيف هكذا. ونجي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله وندورها هكذا. بصح هنايا شوفوا هنا عندي ان فيد، عندي هنايا فراغ هنا. واش نجي ندير؟ نغلق هذاك الفراغ انا نسطرو. ندير هكذا نحاول نخبي هذه الجهه، نجي هكا ونجي نلوي. شوفوا نلوي هكذا وندخلها هنايا وندلها مسك نديرو للداخل ما يبانش خلاص. المهمه تاعو يحكم لي هذاك الشعر هذا واش كاين هكا. ونحاول نبين هذيك الورده اللي هنايا. ندير التقصير تاعي كيما درت من قبل. شعر هذا شويه قصير هذه الكوكيه شويه بدا يتقصر لي ثم خلاص. بسم الله نزيد نخصل هذه ونزيد استغفر الله هكا. نجي نديرو هذا التغسيل تاعها وهذه نزيدو هكذا ونزيدو هذه. مدرتلهاش مسلسل معليش انا نوريكم في الموضوع معليش هكا وهكذا. والسلام عليكم هكا. هكا ونطلعها كي تكون البومبي تاعكم هابط للور. علاش؟ باش يعطي لا فالور للاكسسوار اللي حديروه. اذا كان اكسسوار كيما هذا شوف كيما هذا الاكسسوار ما تقدريش ديري البومبي داك اللي يجي عالي هنا اسمها كي تخبي فيه وكنتي كي تروحي تخدمي وجدي الاكسسوار تاعك ولا ما وجدتيش اخدمي بعدين الاكسسوار اللي والم مش اللي درتيها كيما انا هنايا. هذا الاكسسوار يساعدني نحي مساسك. ما نحيتش مساسك عذروني يا البنات في الحق انا مشغوله درتها غير في خاطر الخواطر هكذا. لا اله الا الله. سمره انت اللي عينتيني نشوف فيها سمره تاع معسكر سمره تاع فرطاسه عينتيني اختي نشوف فيك زعفتي عليا كنت ما حطيتلكش الفيديو وقيله في الحق لا حطيته ما حبش يمشي لي برك ما حبش يمشي لي حتى دركا راني نعاود فيه. شوفوا هكذا درتها لكم بخفوفي باش تفهموا
وهذه ثاني هذه هكذا نديروها بالبلاك. شوفوا واش دايره بصحتكم البنات، واللي خدمتها ونجحت فيها تتفكرني بدعوة ندعاوي الخير. هذه هي يا البنات، وان شاء الله كامل تربحوا عليا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومه اللي مديتها لكم. وبصحتكم ومزيان مزيان وعباشرين بصحه، وان شاء الله تصوموا بصحه وهنا البنات. بقاو على خير.